السلام عليكم منخرطي قناة أسماء أبرومات تو لي نيفو. مرحبا بكم، لنا لقاء في فيديو جديد. كنتمنى يكون محتوى القناة كيعجبكم. كنشكر الناس اللي كتنهار، الناس اللي كتفاعل، الناس اللي كتشوف لي فيديو، شكرا لكم بزاف. نتمنى نكونوا كنقدموا شي افاده. المهم مرحبا بكم مره اخرى في القناه. ما تنساوش ديروا ابوني، ما تنساوش تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم، مع التلاميذ ديالكم، مع الناس اللي كتعرفوا اللي كيقيتهم مفهوم او محتوى القناه ان شاء الله. اليوم غنواصلوا في سلسله الدروس المقدمه على قناه اسماء ابرومات تو لي نيفو ان شاء الله، خصوصا درس اللي كيتعلق لنا بالعمليات على الاعداد الكسرية. إذا الدرس اللي احنا بصدده الآن هو العمليات على الأعداد الكسرية. سبقنا وتعرفنا على عملية الجمع بالحالتين، الحالة مختلفي المقام وحالة لهما نفس المقام، وتعرفنا على القاعدة المطبقة لكل حالة. ثم بعدها تعرفنا على فيديو آخر أو خلال فيديو آخر على عملية الطرح، ولطرح عددين لهما نفس المقام. وقلنا أن عملية الجمع والطرح الأعداد الكسرية التي لها نفس المقام إذا نقوم بطرح البسطين فقط، وكنحتفظ بالمقام، كنحتفظ بالمقام كما هو، وكنقوم بعملية الطرح فهي للبسطين فقط. واليوم إن شاء الله كذلك سنقوم بعملية طرح الأعداد الكسرية، تندرج في طرح للأعداد الكسرية، إلا أنها طرح أعداد كسرية مختلفي المقام. طرح الأعداد الكسرية لمختلفي المقام كيكونوا المقام ديالهم مختلف، على عكس الفيديو اللي شفناه البارح لهما نفس المقام. النشاط الأول يقول: يقضي رشيد 1/2 من يومه. إذن خلال اليوم 1/2 يقضيه في المدرسة، 1/6 في الوجبات، و1/6 كذلك في الهوايات، علما أن اليوم به 12/12 ساعة. أحسب ما تبقى لرشيد من يومه. إذا عندك اليوم فيه 12/12، 1/2 مشات في المدرسة، 1/6 مشات في الوجبات، 1/6 مشات في الهواية ديالو المفضلة. شحال غادي يبقى رشيد في اليوم ديالو؟ اليوم كنتسائلوا على شحال غيبقى لرشيد في اليوم ديالو، كيفاش يمكن لينا نحلو؟ إذا تبقى لرشيد في يومه. لمعرفة ما تبقى لرشيد في يومه نقوم بجمع ما قضاه. إذا ما قضاه في المدرسة، في الوجبات، وفي الهواية نقوم بالجمع ديالو. إذا كنعرف أن يوم فيه 12/12، خاصنا نجمعو ما قضاه في المدرسة وفي الوجبات وفي الهواية، ثم نطرح ساعات اليوم مما قضاه. إذا كتقوم بعمليه الجمع لداكشي اللي قضى، ثم باش تعرف شحال غيبقى ليه كتاخذ النهار كله وكتنقص منه داكشي اللي قضى، غتعرف شحال غيبقى رشيد من ساعه في يومه. إذا بما أن الأعداد مختلفة المقام، فكذلك هنا ننتبه معي جيدا. قلنا في عملية الجمع لجمع عددين كسريين لهما نفس المقام نقوم بجمع البسطين وكنحتفظوا بنفس المقام. لكن إذا كان يختلف المقام، مقام مختلف، نقوم بتوحيد المقام، كنقوم بعملية تسمى بتوحيد المقام. وقلنا وتعرفنا على طريقة أننا كناخذ المقام كنضربوا المقام البسط المقام تاع العدد الأول في مقام العدد الثاني، وكناخذ كذلك مقام وبسط العدد الثاني وكنضربو في مقام العدد الاول. اليوم ان شاء الله انتبهوا معايا في هذا الفيديو، غنعرفوا طريقه اخرى كتسهل علينا توحيد المقامات. اذا في عمليه الطرح استهدفت بها طريقه اخرى لتوحيد المقام، انتبهوا معايا مزيان. اذا توحيد المقام يعني غنجعل لهم نفس المقام، عند الاعداد اللي عندي كلها يكون عندها نفس المقام. إذا لن ننتبه أولا لنقوم بعملية الجمع لما قضاه. إذا شحال قضى عندنا؟ 1/2 من الساعات في المدرسة، 1/6 في الوجبات، 1/6 في هوايته المفضلة. إذا بما أن 1/6 عندهم نفس المقام، إذا غنقوم فقط بجمع البسطين. انتبهوا معايا، إلا لاحظتوا أنني احتفظت ب1/2، 1/2 كي كانت خليتها هي قمت فقط بعملية الجمع لهاد المقامين اللي موحدين أصلا عندي نفس المقام. إذا قمت بزائد وخديت 2/6، 2/6، 6 هي المقام المحتفظ به اللي هو مقام موحد أصلا، و1
عدلناها من 1 زائد 1. 1 زائد 1 كتعطينا 2. اذا ولات عندي 1 زائد 1 على 2 زائد 2 على 6. اذا هنا عندي جمع لعددين مختلفي المقام. مختلفي المقام شنو كتستدعي لي عمليه الجمع لعددين مختلفي المقام؟ تستدعي لي عمليه توحيد المقامات. توحيد المقامات كيف يمكنني توحيدها؟ الان في هذا الفيديو استهدفنا طريقه اخرى اللي كتسهل عليك توحيد المقام من غير قضيه انك تضرب البسط والمقام في المقام العدد الثاني ثم تضرب بسط مقام العدد الثاني في مقام العدد الاول. هناك طريقه بسيطه بالمضاعفات، انتبهوا معايا وغادي نفهموها ان شاء الله. عندنا كنلاحظ 1 على 2. اذا هنا عندي 1 على 2 زائد 2 على 6. فاحتفظ طاب معايا عندك 2 و6 في المقام. 2 و6 كنقول هاد 2 واش يمكن لها ترجع 6؟ هاد 2 واش يمكن لينا نرجعوها 6؟ واش كاين شي عدد غنضربو فيه 2 وغتعطيني 6؟ اذا انتبه معايا، هنا عندنا 1 على 2 وهنا عندنا 2 على 6. 6 و 2 شنو العلاقه اللي كتربط بيناتهم؟ انا بغيت هاد 2 واش كاين شي عدد فاش نضربوه وتولي 6؟ كاين عندي عدد، لان 6 من المضاعفات. 6 من المضاعفات العدد 2. اذا بما ان 6 من مضاعفات العدد 2 فكنحتفظ ب2 على 6 ما كنقيسهاش. 2 على 6 كنخليها كما هي ما كنقيسهاش. شنو كنقيس؟ كنقيس 1 على 2. 1 على 2 هو اللي غنحولو المقام ديالو خاصو يتحول ليا ل 6. اذا باش تحول لي هذا المقام تاع 2 ل 6 شنو خاصني ندير؟ خاصني نضرب 2 في 3. اذا هاد 2 باش تحول ليا ل 6 كنشد 2 كنضربها في 3. 2 في 3. ثم ما كنضربش غير المقام بوحدو، لا ثم ضربت المقام في شي عدد فحتى البسط كنضربوه في نفس العدد، حتى البسط كنضربو في 3. اذا هذه طريقه اخرى اللي هي سهله. كتلاحظوا معايا دائما الاعداد الكسريه الا كان عندك 2 اعداد كسريه وبغيتي دير لهم عمليه الجمع او الطرح، هنا عمليه الجمع او الطرح، فكنلاحظ معايا المقامين دائما واش كتربط بيناتهم شي علاقه. مقامين كتربط بيناتهم علاقه، بحال هنا عندنا 2 و6 كنقول ان 6 من مضاعفات العدد 2. 6 من المضاعفات العدد 2 يعني هاد 2 يقدر نضربها في شي عدد وتعطيني 6. هاد 2 يمكن لي نضربها في شي عدد غتعطيني 6. اذا كنحتفظ بالمقام ديالي اللي هو 6 وكنمشي ل2 كنضربها في 3. 2 هي اللي كنضربها في 3 ثم الا ضربت بما انني ضربت المقام في 3 فحتى البسط غنضربوه في 3. 1 في 3 ثم كتبقى لي 3 على 6 زائد 2 على 6 اللي احتفظت بها اصلا. 2 على 6 ديالي احتفظت بها فكتولي عندي هنا كتلاحظوا معايا عندي مقام موحد. هادشي اللي بغيت انا، بغيت نحصل على مقام موحد هو 6. اذا كنحتفظ بالمقام الموحد ديالي 6 وكندير 3 زائد 2 اللي هي 5. وهنا كنكون ان رشيد قضى في اليوم ديالو ما بين المدرسه والوجبات والهوايه 5 على 6. 5 على 6 كم سيتبقى له؟ كنقوم بعمليه الطرح. قلنا نطرح عدد ساعات اليوم من ما قضاه. اذا في اليوم عندي 12 على 12. 12 على 12 ناقص 5 على 6 ناقص 5 على 6. اذا كنلاحظ هنا ما يمكنش لي نطبق قاعده لهما نفس المقام حيت عندي مختلفي المقام. ما يمكنش لي نقوم بعمليه الطرح للبسطين فقط لان المقامات اصلا عندي مختلفه. انا عندي 12 وهنا 6 ولكن لاحظوا معي 12 6 فهناك 12 6 هناك علاقه بينهما. دائما كنمشي للكبير. ها 12 واش من مضاعفات العدد 6؟ نعم من مضاعفات العدد 6. اذا كنحتفظ ب 12. 12 على 12 كتبقى هي ما كنقيسهاش وكنمشي لهاد 6 هي اللي غنحول ل 12. 6 هي اللي غنرجعها تساوي 12. كيفاش غندير؟ هذيك 6 كنضربها في 2 وبما انني ضربت المقام في 2 حتى البسط كنضربوه في 2. 5 حتى هي كنضربها في 2. 5 كنضربها في 2 حتى هي كتولي عندي 12 على 12 ناقص 5 في 2 10 وثم 6 في 2 12 كتولي عندي نتوما حصلنا على مقام موحد. مقام موحد ثم كتقوم بعمليه الطرح للبسطين. كنحتفظ بالمقام موحد وكندير عمليه طرح للبسطين. كنشد 12 كنطرح منها 2 كتعطيني اعتذر كنشدو 12 كنطرحوا منها 10 وكتعطينا 2. اذا هنا انتبهوا معايا طريقه بسيطه ديال توحيد المقامات في حاله كانت علاقه بين المقامين احداهما مضاعف للاخر. مفهوم؟
والأهم اللي خاصكم تشدوه هو أن كذلك عملية الطرح إذا كان لهما نفس المقام كنطرح البسطين فقط. إذا كان عندهم مقام مختلف فأول حاجة كتوحد المقامات، كتوحدهم سواء بالطريقة الأولى أو هذه الطريقة الثانية إذا كانت علاقة بين المقامين. ثم نخلص إلى القاعدة وتقول: لحساب فرق عددين كسريين مختلفي المقام نقوم بتوحيد مقاميهما أولا ثم طرح البسطين مع الاحتفاظ بالمقام الموحد، كالطرح البسطين مع الاحتفاظ بالمقام الموحد. عافاكم الله يرضى عليكم، غادي تاخذوا الطرح والجمع الأعداد الكسرية كيطرح على البسط فقط. إلا كانوا عندك المقامات موحدة مباشرة كتقومي بعملية الجمع أو البسط للبسط وكتحتفظي بنفس المقام إذا كانوا عندكم مقامات مختلفة أول حاجة وحدوا المقام ثم ثاني حاجة كتقوم عملية الطرح أو الجمع على حسب السؤال المطلوب منك. مفهوم؟ نمر الآن إلى الأمثلة كتقول أن 25 على 30 ناقص 2 على 5. 25 على 30. إذا كنلاحظوا أن هناك علاقة بين المقامين، عندنا المقام الأول فيه 30 المقام الثاني فيه 5. هناك علاقة كتربط بين المقامين وهي أن 30 من مضاعفات 5، أو أن 5 يمكن لي نضربها في واحد العدد وتعطيني 30. عندك فهمها بهالطريقة تفهمها أن هاد 30 من مضاعفات 5، أو بطريقة أخرى أن 5 يمكن لك تضربها في شي عدد وتعطيك 30. إذا كنخلو هذاك العدد 30 كنخلوه كما هو المقام ديالو والبسط ديالو اللي هو 30 المقام والبسط 25. 25 على 30 كتبقى هي ناقص هاد 5 هي اللي غنحولوها 30. 5 فاش غنضربها وتعطيني 30 في 6 كنكتب 5 في 6. ثم كنقوم بما انني ضربت المقام كذلك كنضرب البسط، بما انك ضربتي المقام حتى البسط خاصك تضربو. اذا 2 في 6 5 في 6 2 في 6 تساوي، وكتكتب 25 على 30 ناقص 2 في 6 كتساوي 12، 5 في 6 كتساوي 30. كتلاحظ معايا انني حصلت على مقام موحد. ثم كنقوم ب 30 كنحتفظ بها كمقام وكنقوم بعمليه الطرح للبسطين فقط. البسطين هما اللي كيقوم 5 ناقص 2 3 و2 ناقص 1 1. ثم المثال الثاني 45 على 60 زائد 8 على 20. لاحظوا جيدا 60 و20 عندهم عندهم علاقة. إذا 60 مع 20 عندها علاقة، يعني 20 إلا ضربناها في شي عدد غتعطيني 60. إذا كنحتفظوا ثاني بالمقام تاع 60، كنحتفظ بالمقام 60 وكندير 45 على 60 ناقص هاد 20 كنحولها ل 60. كيفاش غنحولها؟ بأنني كنضربها في 3. 20 كنضربها في 3 باش نحصل على 60. 20 في 3 بما أنني ضربت المقام في 3 حتى البسط كنضربوه في 3. 8 في 3 كتبقى ليا 45 على 60 كما هي. 8 في 3 كتعطيني 24 و20 في 3 كتعطيني 60. لاحظوا نفس المقام 60 60. ثم كنقوم بعملية الطرح للبسطين. 5 ناقص 4 1 و4 ناقص 2 فهي 2 كتعطيك 21 على 6. إذا هذا هو درس طرح العدد الكسري، طرح الأعداد الكسرية. الله عليكم خاصكم تنتبهوا مزيان لعملية الأعداد الكسرية. الجمع والطرح راه كيستهدفوا ليا البسط فقط. الا كان المقام موحد وحتى الا ما كانش المقام موحد انت توحد المقام، او انتوما اللي خاصكم توحدوا المقام. غتوحدوا المقام بهذه الطريقه هذه. الا كانوا عندكم لهما علاقه بينهما علاقه يعني واحد غنضربوا في شي عدد وغيعطيني نفس المقام الاول، او بحال هكا كتحتفظوا بنفس المقام. ما كانتش بيناتهم علاقه غتشد حتى هي صحيحه، بما انهم ما حدوش لي الطريقه نخدم غتشد. هاد 20 هذه الضرب 60 في 20 45 في 20 وتحطها، و20 في 60 و8 في 60 وتحطها. ولكن غتمشي هاد الطريق كلها وفي الاخر تقدر تختزل، والاختزال اللي غنتعرفوا عليه في الفيديو الماجي ان شاء الله. اذا تقدر تختزل، اما هاد الطريقه هذه فما كتخليكش تختزل اصلا، فانت اختزلتي من الاول ما كتخليكش عندكش الاختزال. 13 مع 30 فمفهوم الاختزال نتعرفوا عليه الفيديو القادم ان شاء الله. ثم شكرا على الانتباه، وما تنسوش الاعجاب بالقناه وتبارطاجيوها. شكرا جزيلا لكم، ودائما في الرياضيات وفي عالم الرياضيات دمتم بخير.